يتما السلام عليكم. على كريج نتشارميلا والشراده المشويه سلاد المشويه راكم تبارطاجير الشراده مي تشنف غادي 5 طوماطيشين على حسب شحال خصها قلت ناين يشتن بشحال ما شفتو يا زوخ 5 طوماطيشين 3 فلفلين مقران ويقشا غادي 2 مبابنجر وبيرجين غادي 2 باسكو جاش نفخت قصخت تورنت يجي دي نيبيرا دي غوثفر حيت شازي مرة تاوي خثي الطاس تغيما يخصا يشنفخ باش ويخصا كيخ غوثفر يروح بالدخا ساقيك سختي صافي كيختي فسيك الصباح صافي قتي فسي قيمه مني خمي عقات خمي تمكاروخه كيخ 2 مثينه 2 بابنجر روح تشنفخ الفلفل القشاخ غزنا قبل من بعد صافي على حساب الطوماطيش سمكانه تاع المينوان هذا الصاص الطوماطيش 5 مينوت صافي 5 مينوت بس حيت باش هادي قشا طقشو حنيت الزيت النواه باش يدياس مليح ورانت غير باش يقشا هذا الصبحه الطوماطيش هذا كمشنا الطوماطيش نقت كسختي تزكواماني موان روخا اسكسخ باش سقان تقريبا طقشو حنيت الزيت الني حيت الشراده مشويه تزداي سميتي لي استقدامو سوا استقدامو سوا تشنفد فوالا يهون يحمى عاد فوالا صافي ما قرفش في الريق قريق ديال الزجت وتشنيف خشا ما خصها تشنفنت قريق ديال الزجت تقص خدا مزيان قاد طوماطيش كيخ كاماني موان كسغا سقشا قص خدا مزيان قاد بابنجر وبيرجين قص خدا مزيان شنفخت كسغا سقشا قص خدا مزيان غادي 2 3 تيشات ولا كتاين وتكشا قاعده يسد خزينه ديك كسرمان كيخر مخرا هذه حنا شفت نشط حارشت على حسب شحال باش سقام شوكولاتي دي صايمون هذا شفت نتشا ازين تشا حيت الزينات الشخر كيخلي كسرمان تجهل صافي تسير خمرها شويه كيجي الراح خاصك بابنجر حيت كلشي هو اللي شنف هو خاصك خوخ رانيت الفلفل هذا الشغالي خاصك الطوماطيش صافي هذا الشغالي صافي غادي 4 سرمان ديال مقرانه حيت غادي سرمان على حسب 2 ولا نواه حنجا نوى تتنوي سرمان واش انت جيبني سرمان ونص ونتنشا غادي 4 سرمان ديال مقرانه اسندير شويه نشحرو حراشن الماريني اسندير الشاف نيجا كيخ الشطينات شارميدا باش تشوفوا الزبار بابريكا نشوف الكيمون نسمح شويه كركم هي خاصني شويه نشطح حارشت ليا سنكير شويه نجمح شوف الخصبه خاصك موا الخصبه يكونجلي يقصخت ويخفي زي المغازا يعشى دغيا تقصخ سور دي سينيات صاص دي كونجيلاتون حيت راه كونجيلاتون تمغا صاص دايس جير دايس يومين ملي كونجيلاتوني فسا على ما يوزغ مليح جمع ختمو باش هي هذا
كيف السخامه ديك شوف الحوايج وكان غادي شويه وراك الشارميلا خصك شويه تنشفو صغار اي غادي نمشي سقان الهريسه الشام تعجبي حتى تشري نشفه سبحان صافي وخا اسم السيت خمار منايا نموس سوفوس ونشفى الماغينين نتاموس وغادي ندير بابيي سوفوريزيني بابيي ديال الكفاره ساسنت الكفاره حمام هذا شنو الكفاره سوا حمام بلانشا ما راش بلانشا ساسنت خاصنت ندير بلانشا دروست نزجت عاود باش نقدي قديما شويه نزجت ندير فارينه اي نقالون كل جمعه ما مشى سيتك عصلو الشوانس مشى سيتك صافا نشخ هاد الماغين حتى ديال الوقت نقريخ صافي غاسيت ما باش نقريخ يسرمني خشيت نسميد خشيت نشتي الماء ونكري الزجت نساسخ السميد مو مرات نتا ريجيم خشي نشتي ريجيم خصك تقمش سخان بلانشا بلانشا غير مقرا الحمام مقرا هذه الحمام صاصيت ندعس قبا خاصم اي واش هذا خصنا نضرب من السباتول شويه باش تفرين ولا صافي ما عرفش كاع خاصني شويه نزجت نقري شويه نزجت انا كنت نزجت نص نقصه صافي كيا زجت الحمام عند المخريه جا قريخ داير الفلفل باش تجي زجتني امني بسم الله صافي لازم الحمام صافي يا سمسم صافي نشخل مليحه راقي ديال الكواغن نشخل مول عادي غاسمني ناقر بخن نضع نخصو تنوني صافي كنجي نتاع مع خنديز كواغ نصفى دايوان شوف نسباتيل انا نخصو الفوس باش نسخرويه نقرر يثما صافي قد مشى سقان الشريضه المشويه قد صافي ثم واش ما خصني نزعلوك نيخ سلاد المشويه نيخ تشارميلا نيخ واش ما خصني تولك تاني تصبح تحسن زيت تشارميلا انت كيقر في الطوماطي شويه توست تردا تست منيخ ان شاء الله تقنت منيخ علاش تعجب يستر مني عاود قات نقريختن تواريت قريختن عادي وها حيت اتصنت حنجيرين دوموندين تايد دستي تسروسي خاكس نتبارطاجي من ماكير حيت السنه خطاس قيصر من هنا نقريه ني قاي وذن تقنتن ولكن تصيدي دوموندين سقاد انت الميساج بريفي قنتي خصك كيس نتبارطاجي قاع من تك باش سنتوش تبارطاجي كيس الفكره تمني خاش نتعجبها سويت ما الفكره يا نمشي سقاني كي خناره تمني خلي جنت لايك تابوني مع لاشين غوسات تيتي الريفيه اتبارطاجي مع لاشانينو لاشين يوتيوب قراكم هو رتنوني ان شاء الله مرحبا بكم كلشي على لا غوسات تيتي الريفيه ابوني على شان غوسات تيتي الريفيه عمد 5 سقان نقيتني تاز وقتني سادو فيديو باش هذاكم دي تاس من مساسخ الجديد هذاكم دي تاس باش ايتليش من كوراج تسروسيخ من ماكي يطاوينو داكم تسروسيخ حيت لي غوسات ديك يطاوينو داكم تسروسيخ وتجيبو ديك شي حاجه سبيسيال في يوتيوب نيخ شي حاجات عادي سناني خمنسيني خمشري نيخ قلتي او عشيني يبارطاجي اختي ديك شنتي شغاش ندير الفكره غير الفكره وصافي تمني خاص تعجبي ان شاء الله شنتيني خاص ورا تنوني ان شاء الله بسلامه.